بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة هنشتغل مع بعض آيس كاب كروشيه بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وأي أخت مبتدئة تقدر تنفذه بكل سهولة. الآيس كاب شكله جميل وغرزته سهلة جدا وبسيطة. هنا تقدري تشتغلي رجالي أو نسائي بتغيير لون الخيط، وكمان تقدري تعمليه لأي مقاس انت عايزاه من المواليد لحد أكبر مقاس. ده كده الايس كاب شكله زي ما انت شايفه حلو جدا وغرزته سهله جدا، وبنعمل له تانية بتديله شكل جميل. الايس كاب هنا مقاسه رجالي يعني اكبر مقاس، انت طبعا تقدري تعمليه لاي مقاس انت عايزاه. انا هنا اشتغلته بخيط فتلته تعتبر سميكة في نفس سمك خيط إليس بيركم كلاسيك، واشتغلته بإبرة مقاس 4.5 الألومنيوم. أخد مني شلة لحبة يعني حوالي 100 جرام إلا حاجة بسيطة. وطبعا كمية الخيط بتختلف حسب المقاس اللي هتشتغلي له، وانت هنا ممكن تعمليه لأي مقاس زي ما قلتلك. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ الآيس كاب. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتبي لي تعليق برأيك في الشرح، وقولي لي برضو بتتابعيني من أي بلد. يلا نبدأ على بركة الله في تنفيذ الآيس كاب. نبدأ بسم الله. احنا هنا عشان ننفذ الآيس كاب هنحتاج مقاسين، مقاس دوران الراس ومقاس طول الراس، وده بتلاقيه في جدول مقاسات الطوارئ. بتشوفي كده السن اللي هتشتغلي له الايس كاب سنه كام سنة، ويبقى مكتوب مقاس دوران الراس ومقاس طول الراس. احنا هنبدأ بمقاس طول الراس. بتشوفي مقاس طول الراس كام سنتي، وبتشتغلي عدد من السلاسل بنفس الطول ده بالسنتي، وبتزودي قيمة التانية. عايزة تشتغلي التانية 6 سنتي 5 سنتي بتزودي ده على طول الراس. أنا هنا عندي مقاس طول الراس 23 سنتي، واشتغلت التانية حوالي 6 سنتي، فهشتغل سلسال طوله 29 سنتي. انتي برضه هتشتغلي بنفس الطريقة. هتشوفي كده السن كام سنة. نفترض انه اعطيكي مقاس طول الراس 20 سنتي، فبتشتغلي سلسال طوله 20 سنتي، وبتزودي عليه قيمة التانية اللي هي هتبقى عندك زي ما انت عايزة، 4 سنتي 5 سنتي أقل أو أكتر. فبيبقى السلسال بطول طول الراس زائد مقاس التانية اللي انت هتشتغليها. تمام، وده هتلاقيه في جدول مقاسات الطوارئ، وان شاء الله هنزلهولك مع بداية الشرح. هتلاقي كده جدول المقاسات، تاخدي سكرين شوت وتروحي عاملة بيه بقى زي ما هتشتغل زي ما انا هشتغل معاكي. تمام، دي حاجة. الحاجة التانية هو بيبقى مقترح عليكي كده بيقولك ان مقاس دوران الراس من كذا لكذا، ومقاس طول الراس من كذا لكذا. فعندنا هنا طول الراس انت بقى بيبقى مثلا عندي انا هنا مقترح عليا من 23 لحد 25، فانا اخترت 23 لان مقاس الراس عندي شاب بس مقاس راسه مش كبيرة. في بقى بيبقى مقاس راسهم كبيرة فبتختاري المقاس الأكبر. تمام، عشان أنا هنا عاملة 23 وهو مكتوب في الجدول من 23 ل 25، فأنت تبقي عارفة أنا ليه عملته 23. تمام، دي حاجة. والحاجة التانية برضه أنبهك ليها قبل ما نبدأ، إن الغرزة هنا شكلها حلو جدا زي ما شفتي كده وسهلة وبسيطة، فأنت ممكن تعملي مع الآيس كاب كوفية هتبقى شكلها حلو جدا وهيبقى طعم. يلا نبدأ بإذن الله. أول حاجة بتعملي عقدة البداية، وبتشتغلي عدد من السلاسل بمقاس طول الراس زائد التانية اللي انت عايزاها. شوفي طول المقاس الراس قد ايه وتزودي عليه التانية لو عايزاها 4 سنتي أو 5 أو 6 أو 7 زي ما انت عايزة. وبتبدأي تشتغلي كده سلسال البداية، وتبقي موسعة ايدك وانت بتشتغلي السلاسل. 1 2 3 4 5، وبتكرري كده بالشرط العدد فردي أو زوجي. المهم بتشتغلي لحد ما بتوصلي لمقاس طول الراس زائد قيمة التانية. أنا كده اشتغلت عدد من السلاسل بمقاس طول الراس زائد 6 سنتي، فاشتغلت 29 سنتي، طلعوا حوالي 50 سلسلة. انت عندك عدد السلاسل حسب سمك الخيط وحسب طول المقاس الراس اللي انت هتشتغلي له، يعني حسب السن اللي انت هتشتغلي له. بعد كده بتشتغلي في السطر الأول، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي سلسلة 2 3 اللي هما سلاسل الارتفاع، وعلى السلسلة رقم 4 بتشتغلي عمود بلف. على السلسلة اللي بعدها عمود بلف، وبيمشي السطر كله على كل سلسلة بتشتغلي عمود بلف. على كل سلسلة عمود بلف. بتشتغلي كده على كل سلسلة عمود بلفة لحد آخر السطر.
بعد ما كررت ووصلت لآخر السطر على كل سلسلة اشتغلت عمود بلف. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، تاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل بالطريقة دي. تمام، واحنا كده يعتبر اشتغلنا على أول عمود اللي هو ارتفاع ال3 سلاسل، فهنشتغل على تاني عمود. هنشتغل على الطرف الخلفي للعمود عشان تدينا المطاطون اللي بتدونا. تمام، فهتسيبي الطرف الأمامي وتدخلي على الطرف الخلفي بالشكل ده، تشتغلي عمود بلف. على العمود اللي بعده على الطرف الخلفي تشتغلي عمود بلف. على الطرف الخلفي للعمود اللي بعده تشتغلي عمود بلف. زي ما انت شفتي الغرزة سهلة وبسيطة وكلها عبارة عن عمود بلف. بنشتغل العمود بلف على الطرف الخلفي للعمود اللي تحت. هتكرري كده لحد آخر السطر. على الطرف الخلفي للعمود بتشتغلي عمود بلف. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر، احنا عندنا آخر السطر كان ارتفاع ال3 سلاسل، فهتدخلي كده جوه تالت سلسلة تشتغلي العمود. يبقى احنا عندنا عشان ارتفاع ال3 سلاسل دول بيتحسبوا عمود، بنشتغل آخر عمود على تالت سلسلة، وهو ده السطر اللي بيتكرر معاكي. بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده السطر كله هيمشي معاكي على الطرف الخلفي للعمود بتشتغلي عمود. فاحنا عندنا ده العمود التاني، على الطرف الخلفي للعمود التاني بتشتغلي عمود. على الطرف الخلفي للعمود اللي بعده بتشتغلي عمود، وبتكرري كده على الطرف الخلفي لكل عمود في السطر اللي تحت بتشتغلي العمود. على الطرف الخلفي بنشتغل العمود. بيدينا السور ده كده، بيدي شكل جمالي وفي نفس الوقت بيدي مطاطان للغرزة. هتكرري كده لحد الآخر. على الطرف الخلفي لكل عمود بتشتغلي عمود. بعد ما كررت وصلت لآخر السطر، دايما آخر السطر بتشتغلي العمود على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، على السلسلة اللي فوق يعني تشتغلي عليها عمود بلف. وهو ده السطر اللي بيفضل يتكرر معاكي لحد ما توصلي لمقاس دوران الراس ناقص 6 سنتي. هنا بقى هتشوفي في جدول مقاسات الطوائي بتشتغلي السن كام سنة، هتشوفي مقاس دوران الراس قد ايه وبتطرحي منه 6 سنتي، لان احنا عندنا هنا الغرزة بتمط، فلما بتيجي بقى تتلبس وتقطع بتوسع معانا، عشان لما توسع ما توسعش قوي فبتقللي حوالي 5 أو 6 سنتي. فانت دلوقتي هتفضلي تكرري في السطر ده لحد ما توصلي لمقاس دوران الراس ناقص 6 سنتي. وزي ما انت شايفة الغرزة شكلها حلو جدا، فلو حبيتي تشتغلي مع الايس كيب سكارف تمام هتشتغلي كده تكرار. في الاول بتشتغلي سلسال بطول السكارف، وبعد كده بتشتغلي لحد ما توصلي للعرض اللي انت عايزاه. يعني الغرزة هنا ممكن تعملي منها الايس كاب وممكن تعملي منها سكارف. زي ما قلت لك لو سكارف هتشتغلي سلسال بطول السكارف وتشتغلي لحد ما توصلي للعرض، اما هنا بتكرري لحد ما توصلي لمقاس دوران الراس ناقص 6 سنتي. بعد ما اشتغلتي ووصلتي لمقاس دوران الراس للسن اللي انت هتشتغلي له الايس كاب وطرحتي منه ال6 سنتي، يعني الطول كده نفترض ان مقاس دوران الراس عندك 50 سنتي، بتشتغلي 44 سنتي بس، عشان ال6 سنتي دول لما الايس كاب يمط معانا ما يبقاش واسع معاكي في اللبس. دلوقتي بقى هنقفل الجنب ده في الجنب ده، فبتتني الشغل كده وهنقفل بمنزلقات. هتظبطي الشغل كده بحيث ان اول عمود يبقى قصاده اول عمود في الجنب التاني. تدخلي بالابره هنا عندنا كده، كنا عندنا العمود او ارتفاع السلاسل حسب السطر عندك، فبتدخلي كده على السلسله اللي فوق. لو دي اول سلسله معانا تسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي على الابره بمنزلقه. بعد كده بتدخلي على الطرف الخلفي لاول عمود. احنا هنشبك هنا من على الطرف الخلفي، عندنا طرف امامي اهو والطرف الخلفي. بتدخلي كده على الطرف الخلفي وتدخلي تاني جوه نفس السلسله، تسحبي الخيط وتعديه من على اللفه اللي على الابره بمنزلقه. هتدخلي على العمود اللي بعده على الطرف الخلفي منه، وعلى السلسله اللي كنا شغالين عليها تاني عمود هتدخلي عليها وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفه دي واللفه اللي هي على الابره. هتدخلي تاني وبتشبكي بنفس الطريقة على الطرف الخلفي للعمود، وتروحي على الغرزة اللي هي السلسلة اللي اشتغلنا عليها العمود اللي قصاده بالظبط. تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفتين.
وبتكرري كده على الطرف الخلفي، وبتدخلي على العمود اللي قدامه، على السلسلة اللي اشتغلنا عليها العمود اللي قدامه، تسحبي الخيط وبتعديه من على الطرفين دول، على الطرف الخلفي وعلى اللفة اللي عليه. هو ده اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. واهم حاجة يكون العمود اللي هنا قدامه بالظبط العمود اللي على الجنب التاني عشان الشغل يطلع معاكي مظبوط. هتكرري كده لحد ما توصلي لحد اخر غرزة وحاجة اكمل معاكي. بعد ما قفلتي بالشكل ده كده كله منزلقات، وصلنا للاخر. لو انت عندك في الاخر عمود فبتدخلي على العمود، اما لو عندك ارتفاع 3 سلاسل زي كده فبتدخلي على تالت سلسلة، وبتدخلي هنا على اخر سلسلة وتقفلي بمنزلقة. بعد كده هتاخدي لفة على الابرة، تمام، وبتسحبي الخيط وبتقصيه وبتسيبي حتة صغيرة عشان نقفل بيها. الخيط ده اللي هو كنا خلاص اشتغلناه لحد الاخر، بتدخلي كده تحت الغرز وبتقفليه، وبعد كده بتقصي. والخيط برضو اللي كنا بدأنا بيه بتقفليه تحت الغرز كده. بعد كده بتقصيه وبنجيب الشغل كده، دلوقتي هنركب الخيط في إبرة التقفيل وهنكشكش بقى الجزء ده. بعد ما بتركبي الخيط في إبرة التقفيل هنبدأ ندخل تحت الأعمدة، فهتدخلي كده على العمود وتعدي كده من على العمود من فوق، وهتسيبي حتة خيط نازلة كده عشان دي في الآخر هنربط بيها. هتعدي من العمود ومن العمود اللي بعده بالشكل ده من فوق كده. تعدي كده من على العمود ومن على العمود اللي بعده، وبتكرري كده لحد ما توصلي لحد الاخر. اهم حاجه من فوق كده، تمام، يعني ما تنزليش لتحت. هتكرري كده لحد ما نوصل لحد الجزء ده لحد الاخر. بعد ما دخلتي الخيط لحد الاخر تمسكي كده الطرفين، تمام، بالشكل ده، وتشتغلي بتشدي كده وبتفضلي تضيقي لحد ما تضيق معاكي خالص. لو انت عندك الخيط ضعيف فبتعملي الفتله دي على 2 عشان ما تتقطعش منك. هتشدي كده لحد ما تقفلي الفتحه دي. بعد ما شديتي كده لحد ما ضيقتي الفتحه بتربطي الخيط ده في بعض، وانت بتربطي برضو بتضيقي اكتر. لو الايس كريم كبير زي ما انا شغاله كده فهتبقى الفتحه لسه كبيره، فهنقفله برضو بابره التقفيل. اما لو صغير فمجرد ما هتربطيه كام ربطه كده فوق بعض فخلاص كده مش محتاجه تقفيل. فانا عشان الايس كاب عندي كبير هقفله برضو احتياطي، تمام. بتدخلي كده بالشكل ده. احنا كده هيبقى ده ظهر الشغل معانا، يعني احنا خلاص قفلنا ده الظهر، بعد كده هنقلب، فتخيطي هنا كده براحتك، يعني مش هيبقى باين معاكي. هتدخلي كده تظبطي شغلك، تضيقي زي ما انت شايفه كده، وبرضو بتضيقي على السطر من فوق. بتكملي كده وبعد كده بتربطي الخيطين دول في بعض وبتقصيهم. هوريكي برضو انا كده خيطت خلاص، فهربط الخيط في بعض الاتنين اهو، رابطه 2 وبعد كده هقصهم. ده كده عندنا ظهر الشغل. بتعدليه بقى بالشكل ده كده، ده كده وش الشغل اهو معانا، تمام. بتظبطي بقى الجزء اللي فوق، لازم تظبطيه كده، واحنا لما بنتني بيبقى ده كده الشكل عندك.
انا هنا هركب كورة صوف، او انت ممكن بقى تركبي كورة صوف، كورة فرو زي ما انت عايزة، وممكن ما تركبيش خالص. فبتسيبي كده اللفتين بتوعها تمام، وبتدخلي كده. ده كده هندخل جوه الشغل اهو، ده كده وش الشغل. هندخل من الظهر كده من جوه يعني، وتدخلي في النص بالظبط، تسحبي الخيط وتعديه لجوه، وتدخلي من بعده من حتة تانية عشان لما تيجي تربطي يطلع الربطة معاكي كده تتربط، وتروحي جاية معدية من جوه كده. انا عديت الفتلتين، وده كده الشغل من جوه تمام، يعني الايس كاب بالمقلوب. تروحي رابطة كده بقى ربطتين 3 عشان نثبت اكتر تمام. ويا اما بتقصي الخيط يا اما بتعديه وتدخليه كده في الخيط ده عشان يدي كشكشه اكتر، يعني يدي فروه اكتر. كده الايس كاب خلص معانا وتنيناه زي ما انت شايفه. ده كده التانية اللي احنا كنا مزودين عدد سلاسل عشان نتنيها تمام، وده كده شكل. دلوقتي بقى هنشتغل بغرز حشو على الطرف من فوق كده عشان ما يوسعش معاكي بعد كده. ده اختياري ليكي، عايزه تسيبيه بالشكل ده بتسيبيه، عايزه تشتغلي غرز حشو فبتتنيه بنفس الطريقه كده وبنشتغل غرز حشو. هتعملي عقدة البداية في الخيط وبتركبيها على الايس كاب في الظهر مطرح ما قفلنا. احنا لما بنتني المنزلقات بتبقى بالشكل ده. فهتدخلي كده تمام وتسحبي الخيط وترتفعي سلسلة، وبعدين بتشتغلي غرزتين حشو. 1 2، واخدة معانا الخيط تحت الشغل عشان خاطر نقفله بالمرة. على السطر اللي بعده بتدخلي تحت السطر كده وتشتغلي غرزتين حشو. تروحي على السطر اللي بعده تشتغلي غرزتين حشو. واحنا بنشتغل بالطريقه دي عشان تبقى وش الشغل هو غرزه الحشو في الوش، فبتتنيه كده. لكن لو اشتغلتي كده لما تيجي تتني هيبقى ده ظهر غرز الحشو. فبتتني في الاول بالشكل ده ويبقى خلاص كده ده الوش عندك، وبتشتغلي غرز الحشو بالشكل ده تحت كل سطر، يعني تحت ارتفاع العمود او ارتفاع ال3 سلاسل بتشتغلي غرزتين حشو. وزي ما قلت لك ده اختياري ليكي. هتكرري كده غرزتين حشو غرزتين حشو على كل سطر تمام لحد ما توصلي لحد الاخر. بعد ما اشتغلتي غرز الحشو ووصلتي لحد الاخر، اشتغلتي اخر غرزة حشو، بتسحبي الخيط وبتكوني قصه وسايبه حته خيط صغيره كده بتركبيها في ابره التقفيل. هتدخلي هنا على غرزة الحشو الأولى تمام، هتسيبي ارتفاع سلسلتين وتدخلي على تحت الطرفين بتوع غرزة الحشو تمام. تسحبي الخيط بالشكل ده كده وترجعي تدخلي الإبرة ما بين الطرفين اللي هما آخر غرزة حشو عندنا. آخر غرزة حشو هتدخلي ما بين الطرفين بتوعها، تعدي بالشكل ده كده وبتظبطي الشغل بحيث ان السطر كله من فوق يبقى بالشكل ده كله حرف الفي او السلسال ده. وهنا بقى بتروحي جايه مقفليه تحت الغرز، هتقفليه كده تحت غرز الحشو بالراحه كده عشان ما يبانش معانا. وبعد ما بتقفليه بتقصي. ده كده بيبقى شكل الايس كاب بعد ما خلص. ودي التانية اللي احنا كنا مزودين عدد سلاسل حوالي 6 سنتي، التانية هي 6 سنتي. وده كده شكل الايس كاب، وده ايس كاب رجالي عشان كده باين كبير. ده كده شكله. وده كده بقى لما بيتلبس بيبقى ده كده من عند الظهر اللي هو التقفيل. زي ما انت شايفه شكله حلو جدا وسهل جدا جدا في شغل. انا كده خلصت معاكي فيديو الايس كاب، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.